Naïma Sali, qui est présidente d'un parti politique agréé par l'État algérien et députée à l'ARP, a traité le moudjahid de la révolution algérienne, Mouloud Mamri, de sioniste. Dans une vidéo postée sur le net, Sali a récidivé son mépris à la République algérienne, qui encourage l'enseignement de Tamazight et le recrutement des enseignants de Tamazight. Elle s'en prend à la politique de l'État algérien et à Tamazight de Mouloud Mamri, une Tamazight francisée et fabriquée dans les laboratoires français et sionistes, selon ses propos. Sali s'attaque à une sommité de la mazité et de la culture en Algérie, un militant de Tamazight connu et reconnu de par le monde. Comment peut-elle s'attaquer à Mouloud Mamri, qui a sacrifié toute sa vie pour le combat démocratique et Tamazight en Algérie, oubliant que c'est grâce au printemps de 1980 que les événements de 1988 ont été provoqués pour permettre aujourd'hui à cet énergumène de s'exprimer en toute liberté. Cette démocratie pour laquelle Mouloud Mamri a combattu a permis à Sali de s'attaquer à son maître, Mouloud Mamri, qui rédigeait les correspondances dans le cadre des accords d'Évian. Les propos de Sali sont d'une gravité qui interpelle l'État algérien à intervenir pour la mettre hors d'état de nuire. C'est un appel à la violence et à la haine dans une Algérie qui se vante de la charte pour la paix et la réconciliation nationale. C'est aussi un appel qui renforce les rangs du mouvement séparatiste l'OMAC. L'État algérien doit intervenir immédiatement pour mettre hors d'état de nuire cette personne qui monte des Algériens contre d'autres Algériens, car en s'attaquant à Mouloud Mamri elle aura franchi la ligne rouge. مؤخرا شفنا الممثلين تاع دعاة البربرية يقول لك باللي الناس اللي قرات دات ماستر ولا ليسونس في الامازيغيه من حقهم يتوظفوا في اي منصب اخر. باغ كونطخ في حين الناس المتخصصين ما راهمش عندهم حق باش يتوظفوا في المناصب نتاعهم، باش تعرفوا مليح باللي الاستيلاء راه مستمر. انتبه يا شباب، انتبهوا باللي راهم يعني احنا باش حاربنا ودافعنا على رجال الحمايه المدنيه اللي رفضوا لهم بالسيف، ما قبلوا لهم، وكي قبلوا لهم قال لك بعض اللي اللي عندهم تخصص ادبي ما يديروش ما يترقاوش. والان يجيب لك واحد خاطر دروس الامازيغيه، واش من امازيغيه تاع معمري المفرنسه الفرنكوفونيه اللي اندارت في مخابر فرنسا والصهيونيه، يقول لك هادوما يروحوا يقراو، هادو من حقهم انهم يتوظفوا في وظائف غير التعليم، مع انهم في الاول داروهم للتعليم. اذا باش تشوفوا المفارقه الخطيره وتشوفوا باللي راهي البلاد راهي تحازت ومصالح البلاد تحازت الا لجهه معينه. شوفوا هذا الاجرام، شوفوا هذا الاخ كيف راهو يسوق بطريقه ولهذا كاين مجازر في الطرقات. المهم يا جماعه، جماعه انني نهضر ان لو كان جيت نحوس على مصالحي ما كما يقولوا ما نعاديش هاد الناس، نمشي في التيار باش نكسب انا ويكسب ولادي وخلاص. ولكن انا عندي امانه خلاها لي بابا الرجل القيادي، خلاوها لي شهداء زملائه، خلاها لي مجاهدين صحابه. فهادو الناس وغيرهم يعني اللي ما نقدرش نسكت على المنكر وما نقدرش نخون الشعب، خاصة اني الان راني نمثل الشعب يعني بشكل قانوني وباستحقاق، وان الشعب هو اللي انتخبني. ونزيد نعلمكم باللي انا ديت 3 مقاعد في بومرداس ونحاولي 2 مقاعد، ولكن نكون على بالكم كيفاه التزوير صرا في خميس الخشنه وفي برج منايل، ونحاولنا المقاعد نتاعنا، لانه حنا كنا على اتصال بالاداره في ذاك الوقت والنتائج قاعده تطلع. كنا وصلنا الى 2 مقاعد وتقريبا 3 مقاعد. في النهايه عرفنا بلي دينا 3 مقاعد، ومن بعد حاولنا 2 مقاعد ووزعوهم مدوهم ل2 احزاب اخرين. المهم خرجنا بمقعد واحد. في الولايات الاخرين نزيد نقول لكم حاجه مهمه جدا، هو انه احنا مثلا في البليده منعتنا ايطاليا بالتنسيق مع السلطات المحليه باه المترشح نتاعنا لما شافته قوي ما خلاتوش يترشح، ما حبوش يحكموا عليه الملف، بقى سيدي سنه مسكين من 6 العشيه حتى ل 12 غير ربع وما حبوش يحكموا عليه الملف. اذا باش تشوفوا مليح باللي كاين احتكار كبير، لانهم خايفين من حزب العدل والبيان، لانه حزب تاع الشعب وحزب تاع مصالح الشعب. عندنا ايضا بالنسبه لام بواقي، طبعا ما خلاوش المترشح نتاعنا يفوت، فيه اضرار. كان عندنا استاذ جامعي يعني قمه، وكان معاه شباب وكان معاه اساتذه، ولكن جاوا اصحاب الاموال الطائله وداو الاصوات بالتزوير وبغير التزوير. فالمهم الشعب دركا نتوما راكم هاجرتوا العمل السياسي وما حبيتوش تقتنعوا باللي
كلحكم، اللي قال لكم باللي العمل السياسي ما ديروهش راح داروا هو وراه حاكم على البلاد دركا. وانتم لازم تعرفوا ايضا شتوا هذاك الراجل اللي يخرج في نص الرجال ويقول لهم ايه انا لو كان الزوجه تاعي تهضر معايا هاك وهاك نعطيها طريحه وندير لها ومن بعد صح كي تدخل للدار وتتبعوا تلقاه باللي مرته يتحكم فيه. هكاك داروا لكم، حبوا كل حكم تاع الصح. فيقوا دركا انا فيقناكم مهما كانت المخاطر اللي ممكن نتعرضوا لها بسبب ما فيقنا الشعب، ولكن المهم الفكره راهي وصلت اتبناوها، احنا رميناها للشعب دوك الشعب يتبناها. ما عليكم غير ديروا الدور نتاعكم والواجب نتاعكم. يعني هذه ما قلت الشهيد العربي بن مهيدي هو الذي قال القوا بالثوره للشارع يحتضنها الشعب. نعم، هو لما اشتد الخناق عليها في العاصمه في المنطقه المحايده كما نقولوا العاصمه، وشدد السفاح مارسيو عليها. ونفس الشيء الان، يعني دائما اذا اراد الانسان الفكره ان تنجح عليه الا يحتكرها او ان لا يضعها في يد جماعه قليله. الفكره يجب ان ينزلها الى الشعب، وهو المعني بها رقم واحد، وليس يعني المفكرين فقط او الساسه فقط. فاذا خانها الساسه فلن يخونها المواطنون الذين هم في الاصل اغلبهم طيبون واحرار. اي نعم. والشعب الجزائري شعب يعني بكل صراحه شعب سجل بطولاته عبر تاريخه الطويل، واكيد انه سيسجل عما قريب أيضا نهضته الثقافية ونهضته الاقتصادية التي يعاني منها، لأن كثير من الناس الآن يكلمونا وقاعدين يقولوا نحن نعاني من البطالة، نعاني من مشكلة العمل والسكن، أنتم تتكلموا على قضايا ثقافية. احنا لو لم يكن هناك أناس أرادوا تغيير هويتكم وربما أرادوا أن يؤثروا في دينكم ويجيبوا المذاهب هذه الوافدة سواء الملحدة أو المذاهب غير السنية والمذهب غير المالكي، لما كنا احنا نتكلموا. احنا بودنا نسخر كل اوقاتنا في دقيقه، يعني دقيقه دوك نعطيك. كنا نسخر كل اوقاتنا لطرح البدائل الاقتصاديه اللي هي موجوده في برنامج حزبك، يعني نعدلوا البيان. شوفوا يا جماعه، شوفوا لازم تعرفوا باللي لما تتكلم على السكن في يد من السكن. يعني نتكلموا احنا رانا نقول لكم باللي المناصب الحساسه سيطروا عليها هاد الناس. لازم تعرفوا تفهموا فاهمين، نظنكم فاهمين شنو نقصد، وبالتالي ما تقدرش مش احنا اللي نقدروا نحلوا لكم مشكله السكن ولا العمل ولا، لانه هو اصلا مثلا كي تروحوا لحاسم سعود روحوا شوفوا شكون الناس اللي تخدم في حاسم سعود، روحوا شوفوا بعينيكم، روحوا شوفوا المناصب الحساسه، روحوا شوفوا لي كاش، شوفوا لي بنك، شوفوا شكون اللي راهم فيها، شكون اللي مسيطرين عليها. اذا الحكايه هنا هذا السيطره على يعني السلطه وعلى توزيع الاموال وتوزيع الاراضي وتوزيع المناصب وتوزيع مش في يدينا احنا، مش في يدينا، لانكم انتم خرجتوا من العمل السياسي وخليتوا احزاب اخرى تكبر وتبقى بالتزوير ولا بغير التزوير. المهم راهي بقات باقيه وهي اللي مدت هذه الامتيازات لهذا الناس. لازم تبدلوا، التغيير يجي من عندكم، الشعب هو اللي لازم يحرك. الشعب اللي ما يقدرش يجيب حقه يبقى دائما دليل ومظلوم. نرجعوا نعطيكم مثال بسيط جدا جدا. الاولياء اللي راهم يقراوا في الكتب نتاع الابناء نتاعهم ويلقاو باللي الوزيره هذه راهي تحط في الكتاب تناقض تام مع السياسه الدبلوماسيه الخارجيه تاع الجزائر للدول، وان الجزائر لا تعترف بالكيان الصهيوني في الكتاب المدرسي لسنه البارح بنتي جابت لي تقول لي ماما شوفي راهم كاتبين دولة إسرائيل، دولة إسرائيل ماشي دولة فلسطين، في الخريطة حاطين لهم دولة إسرائيل. وبنتي قاعده تشرح لها الاستاذه وتقول لها قاعده تشرح لهم قاعده تنبه فيهم وتقول لهم هذا خطر كبير وقولوا لوالديكم، وتقول باللي حابين يقنعونا باللي اسرائيل راهي دوله وماهيش كيان وماهيش مستعمره للدوله الفلسطينيه. فتشوفوا تناقض بين سياسه الدوله وبين واش راهي دير وزيره في حكومه هذه الدوله. يا جماعه الامر راهو خطير، وعلاش انا نبهتكم وقلت لكم القضيه ما هياش قضيه لغه، راهي قضيه مصير دوله، قضيه مصير امه، قضيه مصير يعني عالم بحاله. اللغه العربيه فاش قلقتهم؟ لان الرقعه الجغرافيه اللي تجمعها لغه واحده
اكبر رقعه جغرافيه تجمعها لغه واحده واللي هي اللغه العربيه راهي هي العالم العربي. العالم العربي الكبير هو اللي تجمعوه رقعه كبيره جدا. ما كاش يعني مثلا تشوفوا الاتحاد الاوروبي ما عندوش لغه واحده، عنده اكثر من لغه. فهنا ما قبلوش هذا الوضع وشايفين باللي هذه اللغه تبقى توحدنا، ولهذا حبوا يشتونا ويوزعونا على لغات كاينه ولا ما كاش. المهم يخلقوا اي كلام، يفتعلوا اي شيء. حتى بالنسبه ل دليل نتاع السياحه في الجنوب يقول لك من الثمانينات وكاين ناس قاعدين يجيو من الوسط الجزائر وقاعدين يجيو ما عرفوش قاعدين يديروا في التاسيلي. واش قاعدين يديروا في التاسيلي؟ هما كانوا يكتبوا، كانوا يحفروا كتابات على اساس انها كتابات قديمه من العهد القديم، باش من بعد يخرجوا لنا بحكايه هذه باللي راهي كذا وحكايه شيشناق ومش عارفه وكامل. فيا شعب انا راني ننبه فيكم، راني امام ربي سبحانه وراني اديت الواجب نتاعي امام الشعب اللي يعرف قيمته. واش راني نقول؟ راني اديت الواجب نتاعي، راني ضحيت براحتي باماني بامان عائلتي باش نوضح لكم. الان اذا كان حبيتوا تنحيوا الغبار على انفسكم، روحوا ابحثوا في التاريخ، روحوا ابحثوا بنفسكم تلقاو الحقائق. تبعوا الصفحات الصحيحه الوطنيه، مش اللي راهي حابه ترجع الجزائر تابعه لليهود وفرنسا. نقدر نقول لكم الان بقيكم على خير. الكلام كثير، الافكار راح تولد، صح فطوركم. ان شاء الله نتلاقاو في ساعات خير، ان شاء الله نتلاقاو منتصرين باذن الله. وبارك الله فيكم، وبارك الله في الشباب الواعي اللي راهو وقف لهم بالمرصاد. نشكر بزاف لفيسبوكر اللي راهم نايدين لهم على قدم وساق وردوا عليهم بالتعقيل وردوا عليهم بالادله والحجه، ماشي بالتخراف اللي راهم يخرفوا فيهما. مع السلامه، نلتقى بكم في وقت اخر وفي ظروف احسن باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى.